ايوه ضحكوا يلا كده يا كن يلا يا اخي يا رائد يا رائد بتحب يا ميري اكتر رؤود ولا يا غلا عمره؟ رؤود مين بيحبني؟ أنا مين بيحبني؟ اي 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 بخيل انا. يا سلام الاموره. هاي بابا قبل ما تموت يعني صورك فيديو. الوداع بابا. ودي مرام ما بدك تعي؟ يلا وعي يلا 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 تعي يلا وعي يلا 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 وعي يلا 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 ها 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 ها